الآن هذا كملناه. رافع الفولت، رافع الجهد. هاي ملاحظة، هاي الدقمة طبعا عكسية ويا هاي تنطي مباشر تطفي لك، تنطي مباشر مال الوطني، يعني بدل ما يشتغل هذا المحول او هذا الرافع. عليكم السلام. تمام، هذا يصير مباشرة يحول منها ويرجع، ما يدخل الكهرباء، ما تدخل للملف. تمام. اما هاي لا، هاي تشغل ملف، تشغل رفع قدرة، دخول 180، خروج 220. واضح؟ هاي منها الدخول مالته ومنها الخروج، اوتبوت، انبوت، اوتبوت، 3000 فولت امبير. الحجم مالته هذا، هو طبعا ملفه صغير ما يتحمل يعني ذاك التيار العالي، واحد يعني على كيفه وياه، يعني ما يتجاوز يعني 12 امبير. هذا واحد لازم يحافظ عليه من التيار العالي. اغلب مشاكل رافعات الجهد هن يا اما الكارت او ريليات. دائما الريليات يحمي، هذا الريلي يحمي ويحترق او يلطش، بحيث يقوم يطلع لك حرف اتش. ليش؟ حرف الاتش من التيار العالي يلطش الريلي. تمام، يدمج لك خطين سوا، راح يطلع لك حرف الاتش وما يحول. وشكرا لكم اعزائنا.